جاوك ضياف على غفلة ولا تشهيتي un dessert وراكي عجزانه كيما انا، نوضي ديري هاد les dents chocolat، بزاف اقتصاديين، بنان، شابين ويوجدوا ليه ليه. هاد dessert درت به حاله في 2017. اللي تشفالو تكتب لي في les commentaires، كان داير حاله في ال groupe تاع الفيسبوك. ديروا له حفظ وما تنساوش partage وتجربوه، ما راحش تندموا. الحاجة الاولى، في récipient في ال bol تاع ال pétrin درت كاس شونتيي، كاس حليب بارد و 3 pots تاع ريجيم مع pot تاع هذاك ال fromage الطري، طلعتهم مع شوية la vanille وجبت هذاك السيليكون تاع les dômes، عمرت une couche ودرت un trou في الوسط وتعمروا بواش حبيتو. انا درت purée تاع les fruits rouges مع ال praliné، كان عندي هذا واش كان عندي. تقدروا ديروا chocolat à tartiner، Bueno، واش عندكم، même المعجون ولا ما ديروش carrément. ليسيت les dômes تاوعي وحطيتهم في ال congélateur 2 سوايع حتى 3 سوايع، l'essentiel تخليوهم حتى يتجمدوا كامل. في هذاك الوقت نروح نشعل الماشينه. كنت شريت des pyjamas، وانا les pyjamas لازم ندير لهم تشليله. راح نستعمل Topsin Power Gel، راح ندير عطر ال Aquatic، عطر النقاء، ريحه النقاء هكذا باش نلبسهم وانا مهنيه. هذا العطر نحبه في كامل الاستعمالات. درت le programme تاع اكسبريس ورحت نكمل dessert ديالي. هنا كطبقه تاع البسكوي، ما تكسروش راسكم، شريو هذاك البسكوي المدور، شمخوه في نيسكافي ولا حليب بالشوكولا، انا درت حليب بالكاكاو، وتحطوها على les dômes تاعكم وتروحوا توجدوا ال glaçage. انا درت 100 غرام تاع شوكولا مع 100 غرام كريمة سائله، درت تاع الطبخ. ال glaçage تاعكم يبرد شوية وتكلاصيو les dômes تاعكم، التزيين يولي لكم بزاف بنين. جربوه، سلام.